صباح الخير، ندخل مسيو؟ يا اخي ديما retard، انت ما تحشمش على روحك. امي مريضة الصباح مسيو، هزيتها للسبيطار. كل يوم امك مريضة وكل يوم تهز فيها للسبيطار. قدايا ربي، باش نعمل؟ قدايا الرب. يعني حتى نهار devoir جاني retard. اليوم devoir؟ ما في بالكش زاد؟ اه ليه، في بالي devoir، اي devoir اليوم في بالي. ادخل ادخل. يا ربي، باش نعمل انا تو؟ شو نبيع على الكلب هذيا؟ ماني فاهم حتى شي. تربرها نجرب نقرا نفهم شي حاجة على الأقل. يا يكتبوا بالشنو هذوم؟ يا ما فيهاش، لازمني نشوف كيفاش نفسكي. ناقص من الحس. شنو هي الحسابية؟ شكون قاعد كلب؟ مسيو، ناخدو بالفي اخر؟ خو مسيو، ناخدو بالفي اخر. توا بالله بهيم كيفك ياخد في double feuille، يعمل بيه؟ فسرلي انت، نص ورقة وبرشا فيك. خذ يا سيدي double feuille، خذ. ولا فك عليا، تنزمر بيا انا double feuille اخر. برجولية لازمني نتصرف كيفاش ننقل. بابا بابا، شو الاخر كيفاش يرفس من غادي يقطع موتورو. بابا بابا بابا. ناقص من الحس. فاكر ايش تعمل؟ حتى شيء مسيو، شنو؟ ما نعمل في شيء. شنو هي اللي في يديك هذاك؟ ورق جبدتها من الكراسة.